إخوان السلام عليكم. إصلاحات تنقوم بها في مسجد النصر في خلال أولاد بن سعيد، دوار أولاد بن سعيد مسجد النصر. نقوموا بعدة إصلاحات شادين العمال ديال البني. هانتوما كي كتشوفوا نتوما معنا، حنا ندخلوا للمسجد دابا نيت. الخدامة ديالنا اللي شادين يبنيو في الجامع. هذا هو مسجد النصر من الداخل كي كتشوفوا فيه. هو هذا أمامكم، هذو هما الأعضاء تاع الجمعية. ومعكم السي عبد الرحمن التولغي، عضو في الجمعية، هو المسؤول على البناء. كلمة تناشد بها الناس يعاونونا في اللي شي حاجة عطاها الآخر تولي وجه الله تعالى. هذا الشيء هو الله يجعل صدقة جارية إن شاء الله. أمامكم الآن بويه حاج عبد الله، مؤذن ديال مسجد النصر وعضو في الجمعية. ديك الكلمة ان شاء الله هذا صلاح ديال بيت الله تعالى، نطلبوا الله تعالى اللي يعطى شي حاجه الله يجعله ليه ان شاء الله في الميزان المقبول. ان شاء الله تعاونوا معنا، رحنا تندوروا في الدور، ورحنا عندنا اللي هي الفوق الفايانس، وعندنا شي محلات. هوانت ان شاء الله غنديروهم هنا، وعندنا هالشي ديال المصلحه كلها. تعاونوا معنا الله يجازيكم بخير.